الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 27 من يوليو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات مختلفة، مسيطرا على إحدى البلدات في اتجاه درشكيفكا، مع عمليات تقدم مستمرة في جبهات كوستانتينيفكا وكذلك في جبهات خاركيف على اختلافها. أيضا دون أن ننسى عملية تقدم داخل جبهة فولشانسك أيضا في مقاطعة خاركيف. العمليات مستمرة والضربات مستمرة، فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتكم أي معلومة. وأشدد دوما على ضرورة مشاركة الفيديوهات ومشاهدة كل ما تقدمه القناة. ظهرا كان هناك فيديو نشرته إضافي حول هذه الحرب، أتمنى متابعته كما متابعة باقي الفيديوهات. لنبدأ من جبهة دروشكيفكا، حيث الوحدات الروسية تواصل عملياتها بقوة في هذه المنطقة، وقد تمكنت من فرض سيطرتها على كامل قرية تورسكي. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تظهر أمامكم. هذا التقدم كان بعمق الكيلومتر وامتداد كيلومترين وربع على طول هذه المنطقة. الوحدات الروسية نجحت بالسيطرة. هذا التقدم لم يكن يمكن القول نتيجة عملية سهلة، بل كانت الوحدات الروسية تحاول طوال الوقت الضغط على كامل البلدات الموجودة إلى الغرب من هذا الطريق الرئيسي. هذا الطريق الرئيسي الذي يربط منطقة شمال ميرنوغراد بمدينة دروشكيفكا. الوحدات الروسية إن كنتم تذكرون لا تتحرك فقط بهذا الاتجاه نحو دروشكيفكا، بل أيضا من جبهة كوستانتينيفكا. واليوم القوات الأوكرانية أمام مهمة حماية دروشكيفكا من اتجاه كوستانتينيفكا ومن اتجاه شمال ميرنوغراد، والروس يضغطون على كامل هذا القطاع العسكري من عدة اتجاهات. يعني القوة العسكرية أو القيادة العسكرية الأوكرانية التي تحمي المنطقة هنا لديها عدة مدن يجب حمايتها: دروشكيفكا، دوبروبيليا، كوستانتينيفكا، كراماتورسك، سلافيانسك وغيرها. وبالتالي يعني هذا كله يضع ضغطا على الوحدات الأوكرانية بشكل إضافي للتركيز أين يجب وضع القوات والمعدات وغيرها. بأمر آخر وبتقدم في جبهة كوستانتينيفكا، الوحدات الروسية كانت قد فرضت سيطرتها على كامل هذه المساحة. كما تشاهدون هذه المساحة باللون الزهري، نتحدث عن تقدم روسي بعمق الكيلومتر والنصف وبعرض أكثر من كيلومتر ونصف. الوحدات الروسية واصلت نشاطها في هذه المنطقة وسط ضغط كبير. الروس شددوا على استهداف أي تحركات أوكرانية في المنطقة هنا، أي إمدادات للمسيرات تأتي للقوات الأوكرانية كانت منتشرة في هذه الأرجاء. هذا إضافة إلى ضغط بري من المنطقة السكنية الموجودة هنا داخل قسطنطينيفكا، وبالتزامن مع عمليات من الجهة الجنوبية، أدى هذا كله إلى سيطرة الوحدات الروسية على كامل المنطقة. حاليا التركيز الروسي كما قلت لكم ينصب على الضغط باتجاه درشكيفكا. واليوم القوات الروسية تلاحظونها تتحرك من عدة اتجاهات وليس من اتجاه واحد. فهل ستنجح الوحدات الروسية بالوصول إلى مشارف درشكيفكا؟ هذا سؤال هام. لكن قبل كل ذلك هناك تكتل بلدات موجود هنا على طول الطريق الرئيسي، كذلك تكتل من البلدات الموجودة هنا. هذا عليه كله الروس التعاون معه، إضافة إلى أفرع أنهر موجودة في هذه المنطقة، يعني أيضا تشكل نوعا ما عوائق. ولكن وسط كل هذا هناك التحصينات. لنرى إلى أين ستؤول الأمور فيما يتعلق بهذه المعركة. أما على صعيد العمليات في جبهات خاركيف، هنا كانت الوحدات الروسية في جنوب جبهة كوبيانسك كانت قد تمكنت من السيطرة على معظم بلدة نوفو أوسينوفي. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 920 مترا بامتداد أقل من كيلومترين. الجيش الروسي واصل نشاطه في هذه المنطقة محاولا قدر الإمكان العمل في عدة اتجاهات. ما المقصود بذلك؟ أولا إن كنتم تلاحظون الوحدات الروسية تحاول العمل في هذا الاتجاه والسيطرة على هذه المنطقة للدخول إلى هليشكيفكا. هذه هليشكيفكا
من الجهة الشمالية ومن الجهة الجنوبية الشرقية. ثانيا، العمل في هذه المنطقة يساعد تلقائيا الوحدات الروسية في حال استطاعوا السيطرة على كامل هذا الاتجاه الضغط على الوحدات الأوكرانية المنتشرة في هذه المساحة. لذلك التقدم ليس بالسهل، ولكن يحاولون التقدم بطريقة أن لا يصبحوا بين نيران الوحدات الأوكرانية. يعني أي تقدم روسي في هذا الاتجاه قد يضعهم بين نيران أوكرانية من هذه الجهة وهذه الجهة، وطبعا من داخل البلدة. لذلك العمليات دقيقة في محاولة لاستنزاف الأوكران والعمل على الضغط عليهم بطريقة لا يكون هناك استنزاف للوحدات الروسية. هذا العمل ليس لوحده فقط، ففي اتجاه الجهة الجنوبية العمليات مستمرة باتجاه جبهة بوروفا. التقدم الروسي اليوم كان على كامل هذه المنطقة، وهو يأتي لما نشرته صباحا. وهنا أشدد دوما على ضرورة مساعدتي في مشاهدة كامل الفيديوهات. هذا يساعدكم على عدم تفويت أي معلومة، عدم تفويت الأحداث. ثانيا، يساعد أصدقائكم. البعض لا يرى الفيديوهات، بمشاركتكم للفيديوهات يستطيعون مشاهدتها والانتباه لها أنني نشرت أمرا. هذا يساعد جدا. هذا ما تعتمد عليه يعني هذه قول هذا النوع من المحتوى لكي لا يفوت أحد شيئا. الجيش الروسي بعد أن سيطر صباحا على بوريفسكا كما أشرت لكم واصل تقدمه نحو بوروفا. التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية في هذه المنطقة بلغ 1.68 كيلومتر بامتداد 1.72 كيلومترا. الجيش الروسي يتحرك في هذه المنطقة محاولا الدخول إلى بوروفا كما أشرت سابقا. العمليات أيضا تستهدف الضغط باتجاه المنطقة هنا وليس فقط باتجاهات معينة. أيضا العمليات مستمرة باتجاه نوفو بلاتونيفكا. يعني اليوم لدينا مشهد كامل من العمليات الروسية على هذا النحو، فيما تستمر العمليات باتجاه بويزلافكا على كامل هذا النطاق من زهريزوفي وغيرها، وهو أيضا ما ذكرته لكم في وقت سابق. أيضا وسط كل هذه العمليات الجيش الروسي في جبهة بولشانسك أيضا ضمن مقاطعة خاركيف واصل التقدم، ووصلت الوحدات الروسية إلى محيط فيريفكا وإلى مشارف بيدي كولودياز. دققوا معي جيدا هنا. الجيش الروسي سيطر على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها أمامكم. هذه المساحة هي بعمق 2.63 كيلومتر وبعرض نحو أكثر من كيلومترين وربع. العمليات هنا أدت إلى وصول الجيش الروسي إلى مشارف فيريفكا، إلى مشارف باكشيفكا. هذا في الجهة الجنوبية. في الجهة الغربية الوحدات الروسية وصلت إلى مشارف بيدي كولودياز. اليوم وكما أشرت لكم قبل أيام إن كنتم تذكرون حين سيطر الجيش الروسي على هذه المنطقة، إن كنتم تذكرون قلت لكم الجيش الروسي يحاول التقدم على كامل هذا النطاق. يصبح هناك قوات روسية بمحيط 180 درجة. اليوم الوحدات الروسية موجودة في هذه المنطقة تحاول قطع الإمدادات عبر الوصول إلى هذا الطريق عند الخط الأصفر، وتحاول مواصلة العمل في هذه الطرق الرئيسية في البلدة ومحيطها من كامل الاتجاهات. القوات الأوكرانية لديهم تمركز قوي في بيدي كولودياز، والبلدة يعني كبيرة تتحمل يمكن قول انتشارا وغيرها من الأمور، وبالتالي الجيش الروسي أمام مهمة في بيدي كولودياز. هل سينجح بالسيطرة عليها؟ هذا ما يجب مراقبته. هل تنجح القوات الأوكرانية بإبعاد الجيش الروسي مجددا عن هذه المنطقة؟ أيضا يجب مراقبته. أما فيما يتعلق بالعمليات في البحر فواصلت القوات الروسية استهداف السفن، وكذلك الأوكران يحاولون مواصلة استهداف عمق الأراضي الروسية. هذه العمليات لا تتوقف. الروس أيضا يحاولون استهداف أي منشآت في الداخل الأوكراني في كيفوريروغ وغيرها من المقاطعات. أحبائي مجددا أدعوكم لدعم القناة بكافة الوسائل، مشاركة الفيديوهات. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.